شرطي عدول، شرطي عدول. أنا قتلته سيدنا، أنا قتلته، رح وفر عليك، أنا قتلته، رح وبعده سخن، أنا قتلته. مين قتلت؟ مين قتلت؟ السجين، السجين بالمبنى بي سيدنا. أي واحد؟ هيدا رئيس العصابة اللي اخذ راحته فوق سيدنا. وليه؟ وليه ليش قتلته يا عدولف؟ ليش قتلته؟ قصد سيدنا، قصد. قصد؟ نعم. عم بتقولها وانت مبسوط؟ أكيد مبسوط سيدنا، ومبتهج ومسرور كمان. مبسوط انك صرت مجرم؟ طبعا مبسوط سيدنا، ما بخبش عليك، مبسوط لشغلة تانية كمان سيدنا، ما بخبش عليك. شو هي؟ انه مطرحه صار شاغر لمجرم تاني، يعني انا هلا دغري بقعد محله. انا اول مجرم بعد الشغور. كيف؟ شفنا اشني ذكي، عصفورين برصاصة وحدة سيدنا، عصفورين. يلا كربجني، كربجني وطلعني لفوق. شو؟ وحضر جات التبولة وكاس العرق وخفف لي التلجات كمان. نعم. شو نعم؟ من ابر وطي صوتك، انت عم تحكي معي. حاضر سيدنا. اخ قديش كنت بهلة يا عدول، سنين اقدم لك التحية واخدمك واخدمك وكلها بتكلف رصاصة وحدة. معلش هلا بتعود يا عدول، هلا بتعود حبيبي. يلا قدامي قدامي. حاضر. ولا ايدك. حملني على الزنزانة، ما لي جلادة امشي.